What's wrong with his skin? It doesn't look right. You wanna feel? No, stop! Hey, Stop! Hey, no touching. اهلا يا رايق. طبعا خلينا متفقين ان منصة اليوتيوب واحدة من اكبر المنصات على السوشيال ميديا في صناعة المحتوى، وطبعا زي ما بنلاقي محتوى كويس بنلاقي محتوى غريب وحاجات غريبة جدا بتحصل على اليوتيوب. النهاردة باجي جايب لك اغرب 5 قنوات موجودة على اليوتيوب، والقنوات ديت حرفيا محدش عارف فكرتها ايه. واول قناة معانا وهي قناة ايتيبكس، والقناة ديت فيها 4 فيديوهات بس على الرغم من انها متأسسة في 2014. واول فيديو في القناة دي كان بتاريخ 9/5/2015 وعنوانه مكتوب بشفرة ثنائية، لو ترجمناها هنحصل على كلمة ميوتري وتعني الموت بالاسبانية. وبيظهر في الفيديو ده اللي بيقعد لمدة دقيقتين راجل بيلبس قناع اللي كانوا بيلبسوه الدكاترة ايام مرض الطاعون، وبنسمع في الفيديو ده موسيقى غريبة جدا وحادة للغاية. والغريب عن كده بقى ان اول فيديو في القناة ديت جاب 8 مليون مشاهدة وفوق 8 مليون مشاهدة كمان. في عديد من النظريات حوالين الفيديو ده بتقول ان الفيديو ده من صناعة مخرج افلام محترف، وفي ناس تانية بتقول ان الفيديو ده تابع لمنظمة ارهابية. والقناة التانية معانا وهي بجمين بنت، وصاحب القناة ديت من اغرب الاشخاص اللي بيستعملوا الانترنت في العالم. اتأسست القناة ديت في 2013 وفيها اكتر من 177 الف متابع. بس الغريب بقى في اللي بتقدمه القناة ديت، لان القناه ديت مفيش فيها فيديوهات، كل اللي فيها بث مباشر. صاحب القناه بيفتح بث مباشر في زاويه وبيقعد في البث المباشر ده حوالي 4 ل 5 ساعات متواصله، وما بيعملش اي حاجه في ال4 ساعات دول غير ان هو قاعد ومبتسم قدام الكاميرا ابتسامه خفيفه كده. يعني حرفيا حاجه غريبه جدا. وتفسيرات الناس بتقول ان هو ممكن يكون بيعاني من امراض نفسيه. القناه الثالثه بقى اللي هي اول ما تشوفها هتفتكرها عباره عن قناه كرتون، بس اللي يصدمك انك اول ما تخش على اي فيديو من محتويات الفيديو اللي في القناة حرفيا القناة ديت عاملة شبه الانترنت المظلم على هيئة كرتون. كل فيديو اسوأ من الفيديو الاولاني، يعني بتلاقي مناظر بشعة وموسيقى مرعبة. يعني حرفيا القناة ديت تصلح للي فوق 18 سنة مش للأطفال. والغريب بقى إن القناة ديت منزلة فيديوهات قليلة جدا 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 ومشاهداتها عالية جدا، وفوق كده فيها أكتر من 3 مليون متابع. يعني حرفيا القناة ديت صدمة بجميع المقاييس وغريبة بجميع المقاييس. والقناة الرابعة بقى وهي لاكسلي دارك. القناة دي بتاعت شخصين، والشخصين دول محتواهم غريب جدا حرفيا، واللي بيقدموه ان هما بيخشوا على الديب ويب ويطلبوا حاجات غريبة من عليه، زي مثلا ناس مهرجين، مجرمين، دمى. والغريب بقى ان القناة ديت برضك فيها اكتر من 3 مليون متابع ودخل على 4 مليون. يعني كل محتواهم ان هما بيطلبوا حاجات من الديب ويب وبيصوروا لحظة دخولهم او لحظة وصولها. Yo, what's up? Hello? Hey, you wanna come in? Oh, you're a lot taller than we expected. يعني هم حرفيا واخدين الديب ويب محتوى ليهم. وحرفيا القناه ديت برضك ما تنفعش الاطفال، يعني اللي يشوفها لازم يكون عنده فوق 18 سنه على الاقل. والقناه الخامسه بقى وهي قناه ميت سليب، بدات ان هي تنشر فيديوهاتها في 2015. وعلى الرغم من ان القناه ديت وقفت فتره عن انها تعمل محتوى جديد، الا انها قناه غريبه برضك استنادا لكلمه ميت. والقناة دي رفعت شوية فيديوهات بتعرض فيها أماكن عشوائية كده، يعني مصورين أماكن عشوائية في القناة دي. وبعض الفيديوهات برضك بتكون إن صاحب القناة ديت بيلاحق أشخاص وبيصورهم في السر. وبعض المفسرين فسروا اسم القناة ديت إنها تشير للحوم البشر. والقناة ديت كانت منزلة فيديو غريب جدا بصورة، بس في خلفية الصورة ديت صوت صراخ حاد جدا ومخيف جدا. يعني حرفيا القنوات ديت من أغرب القنوات اللي شفتها على اليوتيوب وسمعت عنها. ومش عارف برضك إزاي اليوتيوب لحد دلوقتي ما اداش للقنوات ديت كوبي رايت وحذفها من اليوتيوب. بس بكده يكون احنا وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، ولو ما عجبكش اعمل لايك برضك. سلام.